أعزائي المتابعين، لا تنسوا اللايك والشير والاشتراك في القناة ورن الجرس ليصلكم كل جديد. والآن نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا بكم في قناة روائع وإبداع دهبك. النهاردة معنا يا جماعة زي ما احنا شايفين كده رف بتاع تلاجة، بس ده بتاع الباب زي ما احنا شايفين كده يا جماعة مكسور مفصول خالص. دلوقتي احنا هنتعلم طريقة للحامه، طريقة تتكون من ثلاث مراحل مش مرحلة واحدة. ما ينفعش يتعمل بمرحلة واحدة، ثلاث مراحل. واحد يقول لي يا عم انت تعب نفسك ليه، بتجيب لك واحدة جديدة. اقول له انا جبت واحدة جديدة، بس انا هنا قناة تعليمية بحب اعلم، حب اللي انا عارفه اعمله، لان في ناس ممكن ظروفها ما تسمحش تجيبه خالص، او ممكن في الوقت الحالي ما معهاش، او ممكن بعد فترة ربنا يفرجها عليها وتجيبها، او مش لاقيها خالص. فدلوقتي يا جماعة اول خطوة هنعملها ان احنا نثبت الجزئين دولك في بعض. اول حاجة يا جماعة هنعملها هو مشروخ من هنا كده اهو كده زي ما احنا شايفين. هنديله امير الاول، نثبت الجزء ده اهو كده، هيسرح فيه الامير اهو اهو يا جماعة الامير. وبالمناسبة يعني بعض البلاد بيسموه سوبر جلو او لأسماء تانية، اللي احنا عارفينه هنا في مصر اسمه الامير، او مادة زي ما احنا شايفين كده مادة لحام. هنسيبه فترة كده تنشف الجزء ده ونرجع له تاني. بعد كده يا جماعة هنجيب بقى ايه، نلحم الجزء ده اهو في الجزء ده ونظبطه مع بعض كويس، لان ده اهم جزء، والجزء اللي هيتركب فيه الايه اهو كده يا جماعة بسرعة كده اهو، عشان تعرفين الامير بينشف على طول اهو كده يا جماعة وكده، ولازم نظبطهم مع بعض عشان دي اهم جزء اهو كده. اهو كده يا جماعة تمام كده اهو، نظبطه بقى كده مع بعض علشان اهو اهو يا جماعة، عشان عشان لما نيجي نحطه في مكانه يركب صح وما ضايقناش. اهو كده يا جماعة اهو كده ظبطناه مع بعض، واسيبه ينشف سنه وارجع لكم تاني. في ثلاث مراحل يا جماعه، دي مش النهائيه، احنا كده في اول مرحله. خلاص اهو يا جماعه، خلاص كده ثبتناها كويس، مسكوا في بعض. واهم حاجه يا جماعه الشفه دي والشفه دي دولك، هم دولك اللي بيروحوا راكبين في الباب كده هوك، يروح قافش في الايه الضلفه بتاعت الباب بتاعت التلاجه. نرجع بقى للخطوه الثانيه، وفي خطوة تالتة أهم من كل اللي أنا بعمله دلوقتي يا جماعة. تاني خطوة يا جماعة هنعملها، هنجيب دبابيس، دبابيس مكتب من تحت الكتب دي. تاني خطوة يا جماعة لسه في خطاوي، خطوة تانية وأهم خطوة اللي هي اللي هوريها لكم بس بالتدريج كده. وهندخل إيه الدبابيس دي كده يا جماعة، ونحاول ندخلها سنة لجوه، عشان الاخوان اللي بيقولك هتصدي بعد فتره ما اعرفش بيجيبوا الكلام ده منين. اهو كده اهو كده يا جماعه، وهنغطيها بايه، بجزء برضو من البلاستيك دوت، بحيث ما يوصلهاش الميه. اهو كده يا جماعه اهو كده اهو، وهعمل التانية برضو نفس الحكايه كده اهو. الحتت دي كلها بعيد عن التركيب، اهم حاجه الجزء اللي انا وريته لكم ده اهو. وهنسيب كده يا جماعة الكاوية هي اللي تسخن، ما نضغطش عشان الدبابيس ما تتنيش اهو كده. دبوس اتنين ورا بعض تلاتة، المهم نقوم بتدبيس الجزئين دولك اهو كده يا جماعة اهو. وغطيها علشان اللي الإخوة اللي بيقولوا هتصدي، وقلنا لو هتصدي يا جماعة وانتوا شاكين في حكاية الصدى دي هاتوها نحاس، أو اطلوه بعد كده بأي مادة طلاء لكيه مثلا أهو كده أهو. وأكمل أنا بقى كده
وارجع لكم تاني. في حتة تانية كده يا جماعة برضه اهو نوريها لكم برضه اهي. نجيب برضه الدبوس اهو يا جماعة ونزود دول التلات دبابيس جنب بعض عشان ايه يبقى جامد شوية، ونحاول ننزله شوية في الايه في البلاستيك بس ما ننفذوش، ونديله ايه نغطي كده بالايه عشان ما تصديش اهو كده يا جماعة، او نزوده نديله نحاس دبابيس نحاس قصدي يعني اهو كده اهو يا جماعة. واكمل انا وارجع لكم تاني. خلاص يا جماعة كده الحمد لله لحمناه كده، فاضل بقى الخطوة اللي بقول لكم عليها الاهم اهي. زي ما احنا شايفين كده يا جماعة ده رف مكسور قديم، هناخد منه كذا حتة كده اهو كده بالطريقة دي، رف قديم برضو مكسور اهو كده، وهقول لكم نعمل بيه ايه دلوقتي اهو يا جماعة. هنجيب كذا حتة من الحتة دي كده اهو، وهنجيبها كده اهو زي ما احنا شايفين، وهنجيب ده هوت اهو كده يا جماعة اهو، وهنحاول ايه نسخن كده المكان ده، وبعدين اهو نجيب الجزء دوت عليها كده اهو يا جماعة، ونسخن بقى اهو اهو كده. معلش اجيب حاجة اسند عليها اهو يا جماعة، سندت على حاجة. بعد كده هجيب الهوت اسخن الاول على الجزء اللي هو اللي بتاع الرف كده عشان نحاول نسيحه كده شوية اهو، ونجيب بعد كده الحتة دي كده ونسيح نسخن عليها كده اهو يا جماعة. بدأت تسيح اهي اهي، اهي يا جماعة اهي اهي، ونحاول نفردها بسرعة كده اهي اهي، ونخلي بالنا برضو عشان ما تلفش مننا اهو اهو يا جماعة كده، ونحاول بقى ايه نعدل احنا فيها اهو كده اهو لسه، وهي طرية كده يا جماعة اهو اهو تمام كده اهو، ونسيبها تبرد شوية اهي كده لحمت مع بعض، ونسيبها تبرد شوية ونرجع لها تاني. بعد كده يا جماعة زي ما احنا شايفين فاضل الجزء المفتوح ده، ده جزء مفتوح وضايع. هنعمل كده يا جماعة سخن كده اهو برضو بالهوت اهو كده، ونحاول كده بقى ايه نجيب حتة تانية زي دي كده اهي، ونحاول ايه نداريها كده اهي. النار بقى طبعا هنحاول ايه نثبتها كده اهي ونلفها، ونلفها الاول على حاجة واوريها لكم. معلش يا جماعة انا مش عارف اثبتها، هثبتها الاول كده
لان الكوه شديده جدا. هنحاول الاول ايه نلحمها كده بالكاويه عشان اعرف ايه اسخنها كويس، لان انا شغال بنفسك يعني مش معايا حد اهو كده. وبعدين اهو كده يا جماعه هنحاول نثبتها كده من جميع الجوانب بالكاويه ديك، وبعدين نرجع لها تاني اعملها وارجع لكم. اهو يا جماعه كده زي ما احنا شايفين بالكاويه كده نحاول ننزل الاطراف ديك اهي، عشان دي حته ملفوفه في زاويه اهي كده. اهو كده يا جماعه عشان بس ايه نعرف نتحكم فيها اهو. والجزء ده من تحت برضو نفس الحكايه. اهو اهو كده اهو، وندوس عليها كده عشان تلف معانا. بعد كده نبدا بقى ايه نشغل اهو حته حته كده يا جماعه، عشان دي طبعا بتطلع هواء سخن جامد جدا الهوت ده اهو. اهو كده يا جماعه بدات تقول معانا اهو. اي حاجة كده اهو يا جماعة نضغط عليها كده نسويها، خلينا عشان اهو كده يا جماعة نسخن برضو هنا كده اهي سخنت اهو كده كده تمام. ومن هنا كمان من الطرف ده اهو نحس انها سخنت يا جماعة، نروح ايه دايسين عليها اهو كده اهو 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 كده، وندوس عليها ونسويها كده اهو مع بعض. طبعا دي نار جامدة جدا، لو معانا حاجة تانية حديد كنا عملناها اهو كده يا جماعة. والطرف ده كمان اهو اهو كده اهو اهو. اكمل بقى ايه اكمل البقى انا ده كده ايه اهو، ونحاول طبعا نستعدله على قد ما نقدر اهو كده اهو، وارجع لكم تاني. في يا جماعه كام خرم كده اهم هنحاول ايه نسدهم برضو اهو. نجيب حته كده ونمسكها بالكاويه اهو كده يا جماعه، بدات تسيح وتمسك في جميع الاجزاء اهو. طبعا عايزه حاجه فنيه شويه يا جماعه اهو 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 كده يا جماعه عملناها اهو، ونحاول نعديها ايوه كده اهو اهو كده يا جماعه بس كده اتسدت اهي. ونسيبها بقى ايه تبرد في حته عاليه هنا شويه اهي، نحاول نعملها اهي، نحاول نسيحها وبسرعه كده يا جماعه اهو ندوس عليها اهي اهي كده باي حاجه حته حديده اهي كده يا جماعه اهي اهو. ونسيبها بقى تبرد واقول لكم على الخطوه اللي بعد كده. اهم حاجه بقى يا جماعه الفينش النهائي، وهو الشنيور، ودي صنفره اهي مروحه زي ما احنا شايفين اهي.
اكمل هنا بقى فيه عشان ما يسكمش وارجع لكم تاني. اهو يا جماعه برضو تحت كده كمل وارجع لكم تاني. خلاص يا جماعه عملناه هوك. لو في بقى ريس بحته سكينه كده او قطر مطرح ما عملناها اهو كده اهو كده يا جماعه نشيل الريس لو في حاجه وبقت اجمد اهو اهو بقت اجمد من الاصلي. بس اهم حاجه تخلي بالك من الشفه ديك والشفه دي لان هي دي ودي اللي هيمسكه في الباب كده. هو ارجو ان اكون قلت حاجه مفيده وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معلش يا جماعه رجعت تاني. لو مش عاجبكم الشكل ده ممكن يدهن باي دهان كده لحد هنا كده الاطراف دي كده بس وبرده من نفس الناحيه الثانيه برده كده عشان تبان ان هي طبيعي وشغل مصنع. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.